بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات حواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تحستو ناي صيام زملكتنا نرئي زلنا مخنياتو اتي اقداس زخونة ابهوتنا كفلت دلو اتي رب سبحانه وتعالى فرائد زقبرو نعو كنفلطون تنتانيو رئينان نتي ابتكبار نخنوعلن ناي قديتا سلزخونة كبرات حوات فإن الصيام من أعظم العبادات كاب تعبيت عبادات الزبهال انتاي انتدائلك حادة كابو صياميو بل هو فريدة من أوجب الفرائد كابتن كند فردتات رب العالمين دا عززو حانتي صياميا وكوادعا كابتن ركن من أركان الإسلامية الزدماني إجماع هنيو ولذلك انتاي بلو علماء مالتيو بزا صيام زيا جحود زقبر ربي أي عززن صيام إلو زخ حادة إزي كاب اسلمنا يوتز مالتيو نسأل الله السلامة والعافية ስለዚህ እንተ ዳ خمز ኮይኑ አገዳስነቱ ሩኩን ካፕተን ቀንድ አንድ ታትና እስልምና ካብ ኮነ ነዚ ጉዳይ እዚ ዝያዳ ክንፈልጦን ዝያዳ ክንመሃሮን ይዘለና ማለት እዩ እንተኾነ ግን ገለገለ ሰባት ኣብዚ ናይ ሲያም እዚ ሸለል ክብሉ ትርኢ ማለት እዩ ነዚ ኻ ገለገለ ሕቶታት ክትሕተቱ ከለው ዑለማ ኣነ ቅድሚ ሕጂ ወዲ 10 ዓመት ምስ በጻሕኩ ጾም ጀሚረ ወይ ወዲ 18 ዓመት ምስ በጻሕኩ ጾም ጀሚረ ምክንያቱ ጌናኻ ቆልዓኻ ጌናኻ ቆልዓኻ እንዳበሉ ከይ ጾምኩ ጸኒሐ ሕጂ ግን ዓቅሚ ኣዳም ምስ በጻሕኩ እቲ ድጾሞ ዝነበርኩ ወይ ድማኒ ሲያም ከም ደሓለፈኒ ፈሊጠለኹ ኢሎም ክሓቱን ከለው እዚ እንታይ ዘረዳአና እቲ ማለት ኣብቲ ኣርካን من أركان الإسلام كله أبو شللتنت كرائن كله إذي عبي نايسن فينا ملكتيو بل انت دا أبتي كندي ركن من أركان الإسلام زخونة أبو انت دا تساهل جرنا أبو انت دا شللتنت تارينا بدحريو دا انت يكتر فنايو ولهذا إذي نايسيام إذي عبي سلزخونة أقداس النتو كن قدسلو زلنا قدايو يترفدو أتوم عبيتي زبهالو أبو دلنا أفلطه أبو دلنا فقه زيادة كونسي ناشتنا وين دكنا وين نزت أومزي كلام دون بزعبو أفلطه كله من الله مالتي ولهذا خمتي فلوس زخونة عاشوراء قدمي صيام رمضان قديتا إنيرو فرد إنيرو عاشوراء ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم سبات لإخوم عن مدينة سبات كتصوموا خمز اللوم لأخات ليخم بدحرو انتايلهم من أكل فليسم بقية يومه ولا كونغو زبل عن تدعى له خوينو عاشوراء مخانو زي فلت خوينو انت دعى زبل خوينو اي قدسيني كابزا حج ساعة زلوا صيامناتو يكمل يملأ يلوم ومن صام فليمسك كيف العذر فددماني أبا خلو يقصل تاسيامو إلى النبي عليه الصلاة والسلام وكنا نسوم سبياننا إبل سحابة قلعتنا وين أبتجزيتي نصوم نيرنا إذن عاشوراء ونلهيهم باللعب من الإحن يعني من السوف يعني بشركن قلند تسرح عينتات متصاوت نيرو انت راح نبلع دلينا إلهم بخيوم نتمتصاوت اندهبنا نزنا قعم نيرنا مئنتن صباح نقهو نسيام نخلهم دومالتيو سلازي كيلت انت دعالهم كونهم كتصومو عقم انت دعالهم كونو زيادة ختحقزو من كدفافو من يزلكا قلعتنا وين نختصمو مالتيو لكن قل سبات إذا كل زي علمتات ولله الحمد حجي كم تقدم يكونن تي فردي انتايو تسنة انتايو تواجبات انتايو نمماي قدم كيدكا عم مجالسنا علمي مشايخ حاتيتكا كومو نويح توقعيسكا إخات رخبونيركا حجي جن رب العالمين أجريه لنا فلتت كله أبتتقانا أبكبابينا انتهالون كله نزي قداي ناي سيام يكون كالي ناي سلاتن شللتنت كنري كلنا تصبح نقو أبقد مربي تحتتينا إذن هذه الأركان الخمس التي بني عليها الإسلام جاء التشديد فيه
إذن عندتات دخونا كند مسرتات دخونا ركن أركان الإسلام أبو زخون يكون قدلت نخيركب أب قرآن يكون أب حديث يكون بزحمة انقطعات هالو مغنياتو نسن انتن مسرتاوي نسو يتدينكا كقوملكا زخيل مالتي ولذلك كمتي أب حديث المتفق عليه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما النبي صلى الله عليه وسلم تايلم بني الإسلام على 5 اسلمنا اب حمشت مأذنات اب حمشت عندتات يتهانيصو زلو شهاده ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ازياتا قداميتي ركن اعظم ركنيا واقام الصلاه صلاه مسجد وايتاء الزكاه زكاه موصا وصوم رمضان وحج البيت اذن صوم رمضان صيامنا رمضان كابتن قندني اركان الاسلام كابين يتقيسا زلا قدم حاجه انت تقستلا صيام رمضان يا اذن صوم رمضان ركن سلازخونه بزعبازي ناي صيام زي بزح افلطون كومدماني زبالاشولنا انتاي زي بالاشولنا لك كم تسلات معلتاوي نسجدو اينا قنع زغبرلك اينا كخبالاشولك خل نسلات كايلنا نمهارون نفلطون كومدما زناي صيام ناي قد نخوننا اصبيقنا كنفلطو مالتي مخنياتو ازي صيامزي حنت معلتي كابو بشللتنت انتدا افتيركا ولاكو عمت ملو تصومكايون تقبلنا تاي تركبني خا ولهذا ابقلقل اثار انتاي زبلالو من افطر يوما من رمضان بغير عذر بزي مخنيات اعذار دلوم مالو مخنيات زلوم كفطرو زفقدو مالو بصيام لكن بزي مخنيات حنت معلت زفطره لم يقضه صوم الدهر ولو سامه عمت ملؤون انت تصوم كاين زي حنت معلت زفتر كان عن خد قديلك عمت ملؤ تصومون نتاني حنت معلت ايتكال كانيو مخنياتو رمضان عظيم رمضان كبرتو عبي سفيح زخونيو سلازي نزي كبيد زخونه حلافنت زي اصبينا كنقدسلون افلط كلنا نايقدن يكون مالتيو والصيام يا اخوان من افضل الاعمال الذي تقرب به العباد دق سبات ناب ربخ قراربولو زخولو كابت عبيتي عبادات حاده صيامي صيام ناب رب زقرارب فتو زخونه عباده ايو ولهذا بزعبا صيامنا يتطوع بزو حلنا مالتيو مخنياتو سننات زخونو دصومو كم يوم عرفه كمون عاشوراء لنا سنن حمسن صيام لنا كمون سلسته معلتي اب كل ورحي كنصومنا ايام البيد تباهيلن فلطا شعته معلتي كامنا يزول حجان نصوم كم دا مسله بزح صيام نوافل لنا مالتيو نمنتاي انت دايلكا ازي صيام زي نابرب زقرارب عبي عباده فتو زخونه يقدم رب مالتيو ولهذا تنبلوصات معلتات زبهالا 10 معلتات ناي ذو الحجه ابئنون انتخونه اتزياده فتو زخونه سراح دسراح انتاي انت دايلكا صيامي مالتيو ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم خير ايام طلعت عليه الشمس اذن 10 معلتين زن بلوصات معلتات زبهالا مسبلو اباتن حنت تشريعه دلا اباتن تفصم عباده انتاي انت دايلكا صيامي صيام يوم 9 تاشعيتي ويدماني يوم عرفه تصوم صيام ازيا اب حج زي وعال تصوموا كندمتي اجر اللوا ابيناي تركب ذا صيام زي انت لالك ابتن 10 معنتات بلوصات زخونه اذن ابتي بلوص زخونون تزبلص عباده تفصملو انتاي انت دالك صيامي مالتيو اذن صيام بزح مصالح بزح فائدات زركبو كوينو حادي كابتي ركن من اركان الاسلام زخون يكون عباده رب العالمين كزنا خلو فائده ني الدنيا ني اخران كم زلو زطراطر هيكونن صيام دماني كابتي زعابي مصالح ناتو كابتي زعابي فائده ناتو انتي انت دايلكا تحقيق التقوى ايو تقوى كلوكا تقوى لبخا خمل فرح ربي مالتيو فرح ربي كلونا عظمانه ربي نخنفلت ازي تتدلاي نغريو اسي تقندوين ابتي منغدي ابتقنعنا قطيل كاد ختغعز غبركا
እሞ ጾም ደብዝሕ እንተዳ ኮይኑ ሰብ ስያም ድጾም እንተዳ ኮይኑ ናይ ብሓቂ ግቡእ ዝኾነ ስያም እንተዳ ከይጉደልካ ብግቡእ እንተዳ ጾምካዮ እዚ ተቅዋ ደምጻልካይ ማለት እዩ ولهذا ربنا عز وجل بزعبا ناي صيام كإززن كله انتايلو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون له لعلكم تتقون كم تينتهم كنميكم زنبورو هزبتات صيام صوم نخصومو دتعززو نسخاتكم من تعزيزكم يخم إلو ربنا سبحانه وتعالى نمنتاي انت دالك لعلكم تتقون مهنياتو زي تحقيق التقوى تقوى خمس الكازخل عبادة حادة انتاي انت دالك صيامي مالتيو كمتي صلاة بقبوان تدا سجد كايا شرطان واجباتان أمالي كان تدا سجد كايا تنهاك عن الفحشاء والمنكر كاب تحماق كي تكبارات تحلوه كامالتيو انت دا بحكي بقبو دسجد كوينو سب ناب حماقن ناب كي تكبارن نخي كيد زا صلاة زي أدخل كل أمالتيو صيام دماني حادي كابتي تقوى نلبنا زمل آلنا كومو دماني ناب ربي بزيادة زك أراربنا إزي الصيام زيو صيام دصوم سب انت دا خوينو يكونو عفيف انتاي مالتيو صفوف سبت خون مالتيو اتي نحنا ندليو ابز حياة الدنيا دماني زو كله عباداتات نقبرو اثرناتو ملكتناتو اب هيوتنا نخرأي مالتيو اب هيوتكا ترأيو دماني بترب زدليون قنوع زخونا اكايدان كتكيد تخيل مالتيو نزي قنوع زخونا اكايدات كنختكيد دحقزكا انتاي انتدعيلكا صياميو ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج لهم نمن اسيات النبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم كلت زلو انتدعى خوينو يمرعوي لهم ومن لم يستطع انتدعى ديكي الكاخني فعليه بالصوم صوم ابزحيخا فإنه له وجاء كاب كي نقرات يحلوكا يعقبكا مالتيو إذن صيام ناب ربي زكرارب سناي زخونه قبري انتاي انت لألكا هو الصيام ولهذا من نعمة الله عز وجل حدا نقر رب العالمين كإزيزنان كله فإذا كابتا تفتسما بزوح نقراتي خاتركب مالتيو سواء نهي الدنيا ني أخيران حجي أبزي قزيزي تبتسي حوضو له صوم عبي نقر نتعنا دحقزيو صوم كمزي اندا تبهالي بناي عالماوي الرأيا دلوهمين نصوم عبي درجان عبي تقمنا الدنيا كم زركبو يقلص አሎ ማለትዩ نحنا ግን እቲ ትእዛዛት ናይ ረቢ ክመጽን ከሎ እንታይ ዝርከቦ ፍሪኡ ንረዳዮ አይ ንረዳዮ ካብቲ ረብ العالمين نعنا ዝخلقنا نعنا እንታይ ዝጥዕም نعنا እንታይ ዘይጥዕመና ንኩሉ ዝፈልጥ ዝኾነ ጎይታ سبحانه وتعالى دأززنا ንዑ ክንፍጽም ግዴታና እዩ ማለትዩ مخنياتو كل أوامر نيربي فيه مصالح تقمتات زلو إمالتيو بارك كابتزا عبي تقمي ازي صيام ازي انتاي انتدعيلكا هو تحقيق التقوى تقوى تركب مالتيو فرح ربي تركب مالتيو صيام النبي صلى الله عليه وسلم لا عدل له إلهم نسيام زدارق نقر يلن إلهم صيام ناب ربي سبحانه وتعالى ذكرارب مروز بلوز عبادة سلازخونه نزي كونتات نيسيهم انتايو انتاي مالت نعوخني انتاي مالت كبلاش وزخيل نزيتات كل جزء كنفلتون كنمهارون قديتا يخوننا مالتيو صيام نقول نفس وكف اسلامي عقب ادم دبصحي قديتا ايو ولهذا على من تجيب الصيام نمن يصيام زغبو زبل عبي ارست زلنا انتاي نبل مالتيو فيجب الصيام على المكلف نقول مكلف زخونه عقم ادم زبصحي مودماني مس حنقولو زلو ملو حنقول زلو انت دا خوينو ازي نخصوم قديتو اي مالتيو هو عقم ادم يو ملو مس ملو حنقول كالخا كلت كانت دا لك خوينو نخصوم ጉዳይ ናይ ጥዕና ይኹን ከምኡ ድማኒ ገለገለ ሰባት አለው ዕብየት ዕድመ ደፊኦም ካብ ምግቡን ጠጠው ክብሉ ዘይክእሉ ወይ ድማኒ ሕማም ዘለዎም እንተዳ ኮይኖም እዚአቶም ሸርዓዊ ዝኾነ ፍቃድ ስለ ዘለዎም
ይፍቀዶም ይንኸፍጥሩ ማለት እዮም ካሊ ካብዚ ወጻኢ ዘሎ ግን እዚ ንኽፀውም ግዴቱ እዩ ማለት እዩ እዘን ንመን እዩ ዝግባእ እንትዳኢልካ ኣስላማይ ኮይኑ ዓቅሚ ኣዳም ዝኣኸለ ሓንጎሉ ሙሉእ ዘሎ እንትዳ ኮይኑ እዚ ናይ ግድን እንታይ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ ክፀውም ኣለዎ ኢላ ካሊ ነዚ ዝመስል ሸርዓዊ ዝኾነ ምኽንያት ዘለዎ እንተዘይኮይኑ እዚ ስያም እዚ ንኩሉ ዝምልከት እሞ ጉዳይ ናይ ስያም ኣፀቢቕና ክንፈልጦን ክንመሃሮን ንኩላትና ግዴታ ይኾነና ኣብ ካሊእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ነስተውዲዐኩም ላህ وصلى الله وسلم على نبينا محمد